مع بوها عندك انت الجمعه هذه. Je l'ai vécu comme un choc, ma séparation de ma fille. في ال partie divorce, c'est un trauma que j'ai vécu en fait. من الاول تتمهمش ب la décision du divorce, que papa, tu es coupable d'office. انا تجربتي كيفاش حسيتها؟ حسيت عبد ما يعرفنيش حكم عليك incapable de gérer ta fille من غير ما يعرفك, alors que انا نجم نعرف نوكل بنتي، نعرف نبدل لها، نعرف نتلهي بها، نعرف كل شيء. قلت خمو في مصلحه الصغير و le bien-être نتاع الصغير ومن بعد تشوف papa week-end، معناتها كيفاش مصلحه وبو كونشي في مره في الجمعه. يا اخي طلقت انا والعبد هذا ولا طلقت من صغيري؟ معناتها je ne vois pas علاش الصغير يدخل. نفهم اللي حالتي ماهيش حالة عباد اخرين. نعرف، معناتها je suis très conscient اللي فما نساء والرجال ولا des couples يطلقوا في des conditions très difficiles، واللي المراه تضمن حقوقها، واللي الرجال كل مش كيف كيف، واللي النساء كل مش كيف كيف. معناتها je généralise pas، نفهم، mais نحكي على الحاله نتاعي انا. من بعد راهم c'est des petits trucs en fait اللي le fait حتى ما عادش تعرف حوايجها كل يوم شنو، ولا كي ترى body جديد ولا حاجه t'étais même pas là باش تشريه ولا باش تشوفه ولا تحسها. كلام زاد عندي انا عنده معنى مع ابوها. عندك انت الجمعه هذه ما نقولهمش الام باش تروح لداركم وتو باش تمشي بحذا بابا. شفت الفرق déjà في الكلام؟ انا نحسه كيف واحد يقول لي عندك الجمعه هذه ولا عندك ال week-end هذا، بكشي مزية عندي، معناتها كان لي déjà قلبك يعصر عليك، معناتها كيف يقولوا لك. Donc هذيك انا قلقتني برشا psychologiquement، قلقتني على الاخر. تحب ولا تكره، même si مش timing بالمونجيلا وتشوف بنتك كل يوم ولا تشوف صغيرك كل يوم وكل، فما حاجه ناقصه. الصباح ما تقومش معاك، الصباح ما تقومش معاك، c'est des moments صعاب تحسها، surtout كنت عملت مجهود باش تخلق كل période الاولانيه اللي باش تفهم صغيرك. تولي تخاف خاطر surtout كي تبدا الصغير صغير مشيش ينساك، ما يعرفكش شكون. خاطر احنا ديما نقولوا الصغير من الاول كيفاش يعرف؟ يعرف بالريحه، ريحه امه وريحه بوه. تقول انت ما عادش يعرف ريحه بوه. توصل حتى تخمم زعما كان ندوش بلاش، juste بالماء وكهو. توصل تخمم في حاجات بينك وبين روحك اللي c'est très difficile باش بو يجيريهم وحده.